Amine, Black, c'est un master très important. La communication ou l'éthique ou le chi. Ouais, la communication des organisations, c'est très important. Tu peux faire des recherches sur Internet et tu verras. Donc, t'es comme l'actuaire ou un actuaire, comme goulou, c'est quelqu'un qui est spécialisé sur l'application des calculs ou techniques. وثاني مريم هاد لا كيسيون اللي قلتي انا كانوا قالوا لي في كازا قال لي علاش انت جايه ديري عندنا حنا ماستر الوغ كنتوما يونيفرسيتي محمد 5 اللي بيان بلاسي وديما كتجيو نتوما الاولين بطاطي بطاطا قلت لهم فوالا اون وي سيرت l'université Mohamed V elle est toujours bien placée et toujours bien classée dans زعما هذاك التخربيق mais on ne dispose pas malheureusement d'un master en ressources humaines et tant que j'ai choisi ce domaine j'ai pu postuler pour Casa Mohamedia et voilà. هضري ساره على البي اف يلا سيري هضري على البي اف شنو بغيتي تعرفي على البي اف كوثر واش واش زعما خصك باك صاحبي ما هو في المغرب راه خصك اي حاجه خصك باك صاحبي ولكن انا جو كرو او بون ديو كنقول لك انت مكتب لك شي حاجه توصلي لها والناس اللي غادي يتلاقى معاهم غير سبب اما ربي مكتب عليك لونتربرونيا الناس غادي يعاود تشرح حتى ذات المره دا واخا حسينا جو ليسخي لا فيديو الناس اللي كيديروا ماستر اونتربرونيا راه ما تعولوش تلقاو خدمه حيت شنو هي لونتربرونيا راه سي كريي سا بروبر بواط يعني نتوما منين دخلتوا لداك لو ماستر عارفين راسكم منين تساليو غتمشيو ديروا لونتربرونيا غتمشيو تكرييو لي بواط ديالكم هادشي اش كيفورميوكم نورمالمون دابا انت خويا منين درتي ماستر اونتربرونيا فاش بغيتي تخدم سوا تو لونسخا تا بروب ستارت اب سوا غادي تكمش سوا غادي تدفع لشي بوست في الدوله وغادي تشد بلاصه. Non, j'ai pas une idée sur le master mesure et évaluation en éducation. Apparemment, c'est un nouveau master où ما عنديش فكرة عليه. يونس انت عندك باك نويطة هادي يلا يونس انا عندي كلشي يلا لول راه قلتها قبيله واحد كان مسولني قال لي واش انت بنت المدير راه قلت لكم جو سوي سيدي الهام 22 ans طالبه بامي اساتذه السبور ما عندهم حتى شي علاقه بهذا الشيء بامي داروا السيبر ما قراوش حتى الباك بلس 5 ما عنديش بيستون malheureusement ولكن الحمد لله je me demande si le master RH est demandé au marché de travail هاد لا كيسيون جاوبت على هذيك المره ونعاود نجاوب عليها هاد المره راه لو مارشي دو ترافاي إلي سيري واخا يكون في الار اش واخا يكون في الفينانس واخا يكون في الماركتينغ صعيب باش تلقى مخدمه في لو مارشي دو ترافاي ماروكان ولكن راه ما بقاتش في لو ديبلوم راه قلتها لكم شحال من مره راه باغ اكسبيريونس والله ما بقات في الدبلوم هانتوما نعطيكم مثال كنا مشينا واحد لو فورم دارتو هاي تك منين جاو الناس دفعوا لنا لي سي في ديالهم كنلقاو عندهم كاملين نفس البروفيل سيتادير عندهم كاملين شدوا الباك قراو في هاي تك دوزو ستاج ديال 6 شهور ياك هادشي شنو كتلقى الفرق في السيفي كتلقى السميه والكنيه والادريس كيميتريزيو نفس لي لوجيسيال داخلين عليك بوجه الله شنو كيفاش غادي تفرق ما بين الاكس و ايغريك كتمشي كتعيط لاكس و ايغريك كدوز لهم لي زونتروتيان تقدر تلقى اكس كيكومونيكي احسن من ايغريك الوغ كو ايغريك قراي على اكس دونك انا اوطون كي لونتربريز اللي باغا شي واحد اللي كيبلابلي غنهز داك اللي كيبلابلي راه لا كومبيتونس هي اللي كدير لا ديفيرونس داكشي اللي قلت لكم راه واخا ما عرفتش شنو دير الدبلوم عرفت منين تجيبو راه الا ما كنتيش ضارب شويه ديال التماره في لو مارشي دوزتي ستاجات خدمتي هذا ما tu n'auras pas ta chance ولكن خاصكم تخدموا على راسكم باش لو بروفيل ديالكم يعجب الناس في لو مارشي دو طرافاي واخا لو مارشي دو طرافاي اللي ساري واش ماستر ديال لو اس تي جي il est mieux que la fac je refuse toujours de répondre à cette question انا بنت لا فاك وكنفتخر بلا فاك وعندنا لي بروف في لا فاك
واعرين. علاش هنايا نقول شنو الفرق ما بيناتنا؟ هو ان لو سي جي ناس كيعطيوها شنو زعما هو سي لو سي جي لو سي جي جو سوي ان سي جي جو سوي اس كا او اس كا اس ديك الروينه. يا با دو ديفيرونس سو سون جوست دي نو. عباد الله راه سي فوتر بروفيل كي با. راك انايا جي باسي لونتروتيان البنادم من لافاك واعر فريمون واعر. كنحل فمي كنبقى نقول ليه شي انت انا راه تكون كتعني شريكك وراه عطيتك انت تجيريها. راه ما بقاتش في انه ولد لافاك، بقات في واش خادم على راسو. هذا هو الفرق بيناتنا. انك الا شديتي دابا شي ولد ديال لو اس تي جي راه غادي يعرف يهضر، غادي يعرف يتبريزونطا، غادي يعرف بزاف د الحوايج، حيت حنا ما خدموش معنا هادشي في لافاك. ما يمكنش يعلموا الكومونيكاسيون 100 واحد في القسم، هما راه 40 واحد راه غادي يخدموا معاهم، راه يخرجوا دو تري بون بارلور. داكشي علاش كنقول لكم هاد الضعف اللي عندنا حنايا في لا فورماسيون ديال لافاك اسيو ترونفورسيوه نتوما بيديكم، ما تسناوش شي واحد يجي يديروا لكم. وصال وصال سور دو لا tu n'es pas زعما اديكوا لهادشي اللي كنقول. انت عندي لك طون بروبر ديسكور. ايكونومي ماناجمنت دو سونتي. شوف واحد الحاجه انا كنديرها في بالي، ملي كيحلوا شي ماستر الا هو داروا ايتود في المارشي دو طرافاي ولقاو فيه مشكل. دونك ماناجمنت دو سونتي راه لا سونتي راه سي ان بيلي تري امبورطون في لو ديفلوبمون ديال ان بي. دونك سيغمون تبقى خدمه قليله غتدفع لوزاره الصحه. Qu'est-ce que tu penses du master SMA celui-ci? C'est un nouveau master. Si tu as réussi à rejoindre ce master, ceci veut dire que tu es parmi les gens de la deuxième promotion de master, où l'économétrie a commencé à prendre sa place sur le marché du travail, où la meilleure preuve, c'est que ولينا كنقراوها في لافاك. اش بالي في الشيمي انا راه كنت دايره الشيمي، لا كنت دايره فيزيك شيمي، وقال لك باغا نقرا النووي. ملي جلست مع راسي قلت نقرا النووي في المغرب شنو غادي ندير؟ ما ندير والو نشومي. الشيمي زعما الناس اللي كيتبعوا فيزيك شيمي جينيرالمون هما الناس اللي باغيين من بعد يديروا دكتوراه ويوليو دي بروفيسور يونيفرسيتير. الا مساد دخل الماستر سي سي خاصك باك وصاحبو بجوجو. في لونتروتيان اورال الا قالوا لكم هو جيبوا دي بابي كديوهم، ما قالوا لكم والو كديري غير لا كارت ناسيونال. يونس علاش لا نبارطاجيو المساعده. وراه جي دوموندي علي يخلف ديروا ليه الطياره طاقيوه ولا ما عرفتش واش ديروا ليه. اي مصعب جي اوبليي لو نو. راه مصعب بن يونس. هاد جوج الناس شنقوا عليهم يديروا لكم دي لايف باسكو راسهم عامر و ils ont passé des expériences خطيرين في هادشي. دونك ils peuvent généralement vous aider. عندك لافاك اساسيدي زوينين ولا وصال مالكي والله حتى عندنا دي بروف كومبيتون في لافاك. جو بو سيتي امل مسيو بروف امل نسيت كنيتو كيقرينا الماناجمنت، عنده خطير مالكي تكذبي. عندنا دي بروف كومبيتون في لافاك تبارك الله ما شاء الله ما نكونوا بحالهم. يونس الحمد لله راه داكشي اش كنقول لك الا قريتي ما غاديش تضيع. واخا سي فري ما كيعطيوناش الفرصه ما كاين ولكن قرا باش انت دير شركه ديالك وانت تعطي فرصه للناس اخرين واخا انت ما تعطاتكش. محوات ناصر. est-ce que tu connais un certain Ashraf Nasser? C'est un ami très عزيز عليا زعما بزاف. لا حبيبه ما كنديرش دكتوراه ولكن ان شاء الله كنفكر ندير دكتوراه باش ندير بروف يونيفرسيتير. وصال عرفتي شكون كيقريني تدوزي في انبوكس ونقول لك. شوفوا نقول لكم هاد الجمله وقالها محمد الزرقي اللي ما دارش اللي ما دوش لافاك والله ما دار شي حاجه في حياته. شي نتوما خاصكم تحملوا راسكم على واحد الحاجه وخاصكم تكونوا مفتخرين براسكم في واحد الحاجه انكم قريتوا في لافاك ديال المغرب ونجحتوا وفاليديتوا وشديتوا فيها لا ليسانس كو صافوا في 3 سنين 4 سنين 5 سنين المهم شديتوا لا ليسانس. عرفتي شنو يتقرا في لافاك؟ راه ما يمكنش تتقرا وسط 1000 د البشر. واحد باغي يقرا واحد ما باغيش يقرا، بروف كيوصل لك بروف ما كيوصلكش، بروف كيدير لك لا سيونس دو ليكتور كيدخل كيبقى يقرا لك الديابو واخا نجحتو.
راه خصكم الصباح فيما تفيقوا تبقاو تقولوا هادي راسكم، متبقاوش تقول لا وانا ما كنديش، لا انت راه قريتي في جامعه مغربيه ونجحتي. على الا سولوك علاش زلتي الماستر اكتواريا، تقولي لهم زعما راه دابا اوني اون تران دانفورماتيزي لي زانفورماسيون، نقدروا نزيدوا شويه من هنا ل 2025 نقدروا ما بقاش الوراق كيدوروا، و تو سكي ستاتيستيك اي تري امبورطون. دونك باش تجاوبي على هاد لا كيسيون اثاره قلبي على سور جوجل تو مي لا بلاس دو لاكتواريا او ماروك. الياس لي تكنيك افيكاس بور باسي لوغال راه قلتهم ليكم، غير هو il faut jamais stresser، ما تخلعوش ما تضاجروش. دير في بالك باللي نتايا تحد من هذوك اللي واقفين معاك ما احسن منك، كيف ما هما واعرين انت واعر. يبقى واقف حداك شي واحد كيضرب فرونسي وهذا وتقول ناري احسن مني، نو انت احسن منه، انت عندك دي كومبيتونس، انت عندك دي كونيسونس اللي داخل تبين لهم انك انت واعر. La meilleure question pour la meilleure réponse pardon pour la question pourquoi ce master. أنا كنت سولت لي وقلت لهم ce master entre dans le cadre de mon plan pour arriver à mon projet professionnel qui consiste à devenir une DRH. Donc moi je souhaite vivement devenir une directrice de ressources humaines au sein d'une multinationale, Inch'Allah. Et pour y arriver, il me faut une formation assez forte, assez adéquate et qui répond absolument aux besoins du marché. Et ce master a une très bonne réputation qui me permettra d'acquérir ce que je veux. سعد الصباح وانا كنعطي لك برينسيبون كيستيون في لوغال. انا ملي غنخلي الفيديو عاود اسمعها وغتلقى كلشي. وي سلمانين وامان سي بارمي لي بيرسون الواعرين. حسنا شنو كندير؟ كنقرا حبيبه كنقرا نعاود نقولها قلتها 20,000 مره. كنقرا مازال كنقرا عندي توبه ستيلو والله الا عندي واحد. كنقرا في يونيفرسيتي محمد 5. هما مهلين فيا وعطيني اجوندا ديال الجامعه ديالنا في هذاك الشيء ديالنا تاع لي زيتابليسمون اللي كاينين في محمد 5. ميرسي قاسم. وكاين عندنا مسيو قديره كنعيطوا ليه لو مسيو ار اش او ماروك. عندنا بوكو دو بروف. انايا كيقريني بروف مسيو صديق اللي تري كومبيتون. كيقريني حمزه الحجوي هو لو بريزيدون ديال الفوس فتح الرباطي. و ان ميم طون هو شاد واحد لا ديريكسيون في لا سي دي جي، حتى هو تبارك الله عليه كومبيتون. دونك عندنا لي كومبيتونس في المغرب، خاص غير نعطيهم فرصه. يونس ميرسي بيان. مراكش عندها حتى هي كاينين دي بروفيسور كومبيتون ولكن واعرين في لي نون. حتى حنا عندنا دي بروف واعرين بلا ما نذكر السميات، كتحضر وكدوز ليكزامان وفي الاخر كتلقى ابسون. ملي كتجي تهضر كيقول لك سير قلب على راسك. دونك راه كل فاكولتي وفيها دي بروبليم ديالها وفيها بزاف د الحوايج. كيفاش نقدر ندير استاذ ثانوي في ليكونومي؟ كاين عندك لا بوسيبيليتي ديرها بلا ناس، كتدفع لي ناس. سينو جو بونس بار لو ماستر كدير بروف يونيفرسيتير. نو واو جو سوي فاتيغي. اش من ديبلوم عندك؟ كدوزو ليا لونكيت. دونك عندي الباك، والله حتى عندي الباك في سيونس فيزيك. من بعد درت ليسانس، ما عنديش لي مونسيون، عندي وحده. ودابا كنقرا في الماستر. Certes, je zappe pas ta question, je n'aperçois pas ta question. Économétrique, je viens de dire ça, alors c'est un nouveau master. اللي يلاه تحل و سي لا دوزيام بروموسيون، ولاو كاع لي فاكولتي كيحاولوا يحلوه شاك اني. دونك راه سا دوفيان تري امبورطون في المغرب. que vous apportez les زعما qu'est-ce que les études universitaires vont m'apporter. أول حاجة ça les études universitaires, tu peux dire Mriem, vont me permettre d'approfondir plutôt mes connaissances par exemple en marketing. Comme ça je pourrais être capable et adéquat, et mon profil sera adéquat pour répondre aux besoins du marché.
كيفاش غادي تفهم وسط 400 واحد في القسم. سا سي تري امبورطون. ايوا وي بس الخلاق. Oui, monsieur Nmili, c'est une personne très compétente en termes de fiscalité. Oui, كندير دابا ماستر في لافاك لا اف اس فاكولتي دي سونس ديدوكاسيون، هي اللي كيتخرجوا منها الاساتذه، فيها كيقراو فيها لا ديداكتيك، لا بيداغوجي، لا ليتيراتور عرب، لا ليتيراتور فرونسي، انجليش ستاديز، بغيت فيها كلشي. Oui, je suis plus ou moins رباطيه. يلاه كنقرا ماستر مازال ما شديتوش. عندي مونسيون في اس 5 اس 6 المهم وحده فيهم، وراه كاينين شي وحدين صيفط لهم لي كور باغ ديفو كنصيفط لهم لا فيش بيرسونيل ديالي، وهنا كنقرا في ماستر بمونسيون وحده في ليسانس في 4 سنين. جو بونس با يدخلوا معاك في هاد لي ديتاي صراحه، جو بونس با يسولوك على هاد لي ديتاي. ناري على 90 بزاف. اوف انا كنشوف لي كيسيون ديالكم سور انبوكس باش نقدر نجاوب عليهم. ميرسي pour les gens qui m'envoient des remerciements. Sarah, d'accord, je te fais signe demain pour parler. Oui, Sal, انتي خصك تجيبي لي مونسيون بغيتي الماستر، الا ما جبتيش لي مونسيون انتي ما تدخليش. سلمى اجلال جو سوي ديسپونيبل، كيس كي te faut. بشرى قالت لي إلهام ميرسي بيان بور تي بشرى ELL ميرسي بيان بور تي زيفور اي كونتيني كوم سا، تبارك الله عليك وما ديرش في هذوك اللي مسالين راسهم. بشرى خلينا نقول لك واحد الحاجه اللي تعلمت في حياتي، هو انك الا كنتي دايره شي اوبجيكتيف غادي توصلي ليه بلا ما دير في البشر. والشعب المغربي هو اكبر شعب كيخليك تحسي بالاحباط وستريس، يقدر يكون من خوك ولا اختك ولا باك ولا امك ولا عمك، مي خاصك ديما توصلي لهم انك عندك فكره وباغا توصلي ليها، و tu assumes surtout la responsabilité. دونك حبيبه نو تانكيت سورتو با، انا من النوع اللي ما كيديرش في هضره البشر. عالي منصف يا با دو سوسي، جو te réponds par inbox. حمزه قدروا ما كيوصلوش لهاد الدرجه ديال انهم يسولوك على الكونطابيلتي الا جبتي فيها 6 مثلا. انا يا عباد الله واش نبقى نقولها ونعاود نتوما بغيتو تشوهوني في لي لايف. انا واحد النهار في الكونطابيلتي اناليتيك جوج ونفاليدي السيمستر ب 13، ومشيت عند البروف وقلت لها خليني عافاك نعاود ندوز هو هذا لو سيمستر اللي عندي فيه لا مونسيون. عافاك بغيت لا ما عنديش فيه لا مونسيون، قال لك هبطات وبقات ولات شي 11 ولا ما بقيت على عافاك خليني نعاود ندوز حشومه جايبه في السيمستر 13 وجايبه في كونط اناليتيك جوج، وي تقولي لا انا نخليها عندي في لو ريليفمون جو مون فو. Dans tous les cas, moi je ne suis pas intéressée par la compta. Maria, pour le master sciences de gestion, ça pourrait être des matières de calcul comme ça peut être des matières de théorie. Marketing, il te faut une présentation en oral, tu m'envoies ta présentation et je la corrige. Alors on prend l'exemple de Zakia Alaoui qui vient de m'envoyer sa présentation. Je m'appelle Zakia Alaoui, je suis d'origine de Gassif, mais j'ai effectué mes études à Rabat. C'est pas important. Zakia يعرفوك انك من Gassif, donc tu peux dire que je suis Zakia Alaoui. Zakia Alaoui, c'est pas très important ce que tu viens d'écrire, donc tu peux directement dire que je suis Zakia Alaoui. J'ai eu un bac en sciences mathématiques, par la suite j'ai effectué 2 ans en classe préparatoire, mais faute de plusieurs problèmes personnels, surtout des problèmes dus à ma santé, j'ai réorienté ma formation vers l'économie. Et alhamdoulilah, j'ai pu réussir et j'ai fini par obtenir ma licence en sciences d'économie et de gestion. يا اختي قريتي معايا كنتي قرايه ساره. Oui, انا جو بوس، انا parmi les gens qui bossent mais qui n'obtient pas beaucoup de notes، ما عرفتش علاش. En fait ماشي ما كنجي
بون كنجيب انايا المشكل اللي كان عندي مشكل في لا كونطابيلتي، ديما كنت كنجيب فيها طايحه وكانت كتهبط ليا لي نوت في لي سيمستر. لا ما كيسولوكش بلونجلي على حساب لو ماستر، صافي الا كنتي داير الماستر ديال انجليش ستادي دي بروف. وي محمد اليعقوبي parmi les meilleurs profs en RH au Maroc. كنقرا لبنى الحسوني قلتها بوغ لا انيام فوا كنقرا ماستر مانجمنت كابيتال مان كومونيكاسيون. مريم كاينين الناس اللي عندهم 6 ديال لي مونسيون وما جابو حتى شي ماستر، دونك ما بقاتش في المونسيون اكثر من اللي بقات. واش توي اون بون اون بيرسون كي ريديج بيان سي ديسيرتاسيون او با. لي مونسيون كينفعوك في لا بري سيليكسيون كدوزي، سينون كتبقى واش نتي تو في اون بون ريداكسيون او با. كيفاش درتي دخلتي الماستر وانتي عندك اون سول مونسيون؟ عاودي لينا ليكسبيريونس ديالك. دونك انايا دفعت لكاع المدن، جي با راكونتي مي زيستوار بيرسونيل مي بون. الوغ الياس انايا دفعت بحالكم، كندفع لي ماستر كندوز في لابري سيليكسيون. الفرق اللي بيني وبينكم هو انني ما مشيتش دوزت كاع لي ماستر، مي بلوتو تكونسونطريت على شنو بغيت. من الدقه الاولى كنت عارفه راسي باغا ندير لي ريسورس هيومان، دونك جلست في الدار وانتوما كنتو كتقراو المات ماركتينغ اش هادي وهادي. الوغ كو موا نو، كنت كندوز وقتي كامل في لا اش. دونك قريت بزاف ديال لي دوكيومون ووجدت على راحتي. منين جاو لي كونكور جي في دو تري بون ديسيرتاسيون، جي بلوري سور دو زيكري، دزت لورال، دوزت 2 زورو نجحت فيهم جوج، واحد خرجت فيه في لا ليست داتونت، واحد ادمي جيتي ادميز من الدقه الاولى. دونك راه ما بقاتش انك كدوز بزاف ديال لي كونكور ما كتنجحش. علاش ما كتنجحش؟ حيتاش ما كتكونسونطراش في لا بريباراسيون ديالك. اليوم كتلقى راسك عندك ماركتينغ، غدا غادي دوز فينانس، بعدا غادي دوز سي سي ا. ما هذا خاصك تكونسونطرا على شنو باغي دوز. هاي باي. وي سال وي tu dois bosser. زكية نون قريت في السويسي. برافو محمد. ها هو ان اوتر اكزامبل، محمد عنده مونسيون وحده 12 وراه دابا تبارك الله شد الماستر ديالو. لا ما قريتش عند توفيق الحيوي، قريت في السويسي. انا غير كنسمع بلي بروف، انا من النوع اللي كيقلب. يونس ميرسي بور tes mots. J'arrive pas à lire ton nom, ça me dérange. زيدوك دونك راه قلت لك لي مونسيون شنو فين كيلعبوا دور، انك كدوزي في لابري سيليكسيون. باش كدوزي في لابري سيليكسيون كيخصك دي مونسيون، ولكن كاينين لي فاكولتي اللي كيهزوا بزاف الناس في لابري سيليكسيون. دونك لاستوس في لي ماستر ماشي هو دوزي بزاف باش تجيبي ان ماستر، نو، مي بلوتو سو كونسونطري. هذا هو لو ديفو اللي كيديروه بزاف ديال لي زيتيدون اللي كنت هضرت عليه با مال دو فوا. دونك في عوض ما تمشي توجد الماركتينغ، توجد الفينانس، توجد الكونطا، توجد الريسورس هيومان، توجد لا كومونيكاسيون، وكيجيو هما مسرسبين، تقدر في 3 جوغ دوز ماركتينغ فينانس تي سي ا. جلس مع راسك وعرف شنو بغيتي وكونسونطري لي زيتود ديالك. في عوض ما غادي دوز ساعه كتقرا في الماركتينغ وساعه كتقرا في فينانس، كدوز ساعتين كتقرا غير في الماركتينغ. هذا هو لو بوين فور اللي خدم معايا انايا. انا فكرت هكا ونجحت. يون سي با ترو طار بوغ ايتودي، اللي ديما كنقولها ونعاود نقولها لكم. الا ما درتوش الماستر دابا تقدروا ديروه من هنا عامين، تقدروا ديروه من هنا 3 سنين. انا معايا ناس اللي شدوا لا ليسونس ديالهم شحال هادي واللي مشاو وخدموا ودمروا وتزوجوا وولدوا دابا عاد جاو كيقراو. لي ناس داروا ماستر جديد في الاش ما فراسيش، جي با اون ايدي. ميرسي عبد الجبار. l'entretien qui guide au centre d'appel à Dias. Moi, c'est un petit peu hors sujet, ولكن je vais répondre vite. Donc, في الأول présente-toi. ثاني حاجة qu'est-ce qu'un centre d'appel? Pourquoi vous avez choisi ce domaine? ولا كنتي ديجا كتبدا تعيق عليا وتفوح عليا وانا كنعطي حتى مثلا ستيلو ورقه عارف ما كنقول لك فون موا سو برودوي. هادشي باغمي لي شوز اللي كنسول في
لو ريكروتمون ديال لي سونتر دابل. ساره فوزيت 52 بيرسون غيدوزو لوغال امبوسيبل تهزو كاملين، غادي يهزو 40 واحد. 40 واحد راه داروا معكم فوق زوين، حيتاش لو كاي تشارج كيجي من عند النيابه فيه 40 بلاصه اللي خصها تبقى. دونك 40 واحد غتكون لا كونكور، دونك 52 واحد باش يهزو 40 غتكون لا كونكورونس بور اي بارفيت. خدمي مزيان والله يسهل الامور. pas d'information Soraya, désolée, j'ai aucune idée sur ton master. وي عبد الله انا معايا ناس راه كبار والله الا معايا ناس والدين كنقول لك عندهم ولاد، وحده راه عندها ولدو عنده شي 10 سنين، عنده النصف عمري. واش كاينين دي ال بي و ال اف؟ وي كاينين ليسونس بروفيسيونيل في الرباط، علاش اللي ما كاينينش؟ ماستر d'aménagement urbanisme, excuse-moi j'ai aucune idée sur ce master. راه قلت لكم انايا قبيله عاود شرحتها، انا من الناس اللي il s'est focalisé في لي بريباراسيون ديال الماستر ديالو، جونغ ماشي بقيت غير كندوز. دونك قلبت وعرفت فين كاين الماستر اللي باغا وشنو هما لي شوز اللي خصني ندير باش نديرو، و جو مو سوي كونسونطري عليه. داكشي علاش جي بو ريوسير. لي ريزولطا ديال لا بري سيليكسيون في لي فيس او ما عرفتش بالضبط، ولكن انا جي كور لو ماردي نشوف لكم مع البروف. ونقول لك زكيه اتنكيت سورتو با، سي الا كنت مكتبه عليك تنجحي غادي تنجحي، واخا يكونوا لي كونكورون ديال الدنيا والدين. يونس ربي يخليك، صافي دو بيان منين كتستافدوا معايا. اصلا سي سا لوبجيكتيف دو لايف، سي با بور فو مونطري كو جو سوي ما نعرف شكون. كنقولها وكنعاودها، انا باقا جون، جي توجور 22 ans، دونك مازال ما عرفتش بزاف د الحوايج في هاد الحياه. انايا اترافير سو لايف جيسي دو بارطاجي سكو جي سكو. ميرسي بور لي جون كي مو فون دي كور، جو vous aime. Donc si je partage c'est uniquement pour vous. C'est parce que تعلمت que le partage مزيان de partager ses expériences في la vie. و j'espère que d'ici العام الجاي ولا d'ici 2 ans يكون واحد اخر، تكون une autre personne qui vous fait le live et pour vous parler un petit peu de ça. و الى سالا اللايف وانتم عندكم دو زيدي في راسكم انهم دو زيدي très importantes اللي يقدروا من هنا لغدا الصباح يبدلوكم. c'est tout ce que je cherche moi. انا جوج الحوايج بغيتكم تعقلوا عليهم واللي مهمين بزاف. تعلموا تبارطاجيو الحوايج، تعلموا كانت عندك درهم تقدر تقسم على جوج تبقى عندك 10 ريال وتصدق 10 ريال. كان عندك كور يقدر ينجحك، عطيه لصاحبك تقدروا تنجحوا بجوج تفرحوا بجوج. كان عندك بيسكوي كنتي دايز من حدا شي واحد كيجمع الزبال ولا كيمسح الزاج، عطيه ليه. ولا كنتي غادي في زنقه وجا عندك دري صغيور كيسعى، شري من عنده، ماشي مشكل. سي بيان دو بارطاجي، حيتاش دو ان كتعلم تحس بلوطر، و دو ما عمركم تنساو انكم راه واحد النهار كنشوف لا بوزيسيون ديال هذاك لا اسي راهي التليفون تقلب. ما عمركم تنساو انكم واحد النهار كنشوف بلاصه هذاك لوطر. دونك انايا ما عمري ننسى انني واحد النهار كنت طالبه في لافاك، وكنت ما كنعرفش شنو هي لافاك، كنت ما كنعرفش لا ما طحتش وانا جالسه كنت ما كنعرفش شنو هي لافاك، كنت ما كنعرفش بزاف د الحوايج. لو بارطاج سي بيان، بارطاجيو مع جيرانكم، بارطاجيو مع صحابكم، بارطاجيو مع لا فامي ديالكم. اقل حاجه تقدروا تبارطاجيوها هي لي سنتيمون. ما فيها باس تمشيو عند والديكم تقولوا لهم جو فوز ام، ماما كنبغيك. علاش عيب عباد الله؟ ما عرفتش علاش عندكم عيب. تعلموا تسامحوا،
هادشي من بين الحوايج اللي بغيتكم زعما تشدوهم من هاد لو لايف. ثاني حاجه عيسى، جو سوي ديزولي كيسحب سميتك عيسى، ديزولي عيسى. ثاني حاجه بغيتكم تعلموها من هاد لو لايف هو شي نتوما زعما ليماج اللي عند الناس عليكم هي ليماج اللي نتوما بغيتو توصلوا لهذوك الناس. دونك ملي كتكون مع شي مجمع وكتبغي توصل لهم انك فيك العياق، وصلت لهم انك فيك العياقه، ماشي المشكل فيهم، المشكل واقيلا في لو ميساج كو تو ترانسمي. دونك ما عمركم تخليو، ما عمركم، هذه ضروريه، ما عمركم تخليو شي واحد يحقركم، وافتخروا براسكم. ما فيه حتى شي باس انك تفيق وتقول وي انايا واخا هاد العام ما درتش ماستر غادي نمشي نخدم، انايا واخا ما درتش هادي غادي نمشي ندير c'est très important de qu'est-ce que je dois dire. Alors merci à vous tous. L'information, la LP FSE technologie d'éducation, j'ai pas d'infos. هذاك لو بروغرام ديال بن كيران والله ما عرفت متى الانسكريبسيون ديالو، ولكن قلبوا. لا ماشي انا اللي طحت، البورطابل اللي تقلب. Comment faire pour améliorer mon français? Essayez de lire des romans, essayez de voir la télé, essayez de rédiger des articles, essayez de faire le théâtre, c'est très important. Oui, Sal, merci. Dans tous les cas, on va faire un rassemblement prochainement. Et ça, je suis désolée. راه قلت لكم لي مونسون كيخليوك غير تدوز في لابري سيليكسيون، من بعد كتبقى واش توي ان بون ريداكتور او با. ميرسي ويسال، ça fait du bien. ميرسي ويسال حيت عجبك اللايف. شكرا الناس اللي كيديروا لي كور. ماستر سيونس دو جيستيون. سمية انايا راه جو في finir la vidéo et je vais la laisser enregistrer comme ça الناس يقدروا يسمعوا شنو قلت على l'oral et comment ça se passe. Voilà, j'ai tout dit ou j'ai essayé de tout partager avec vous. Donc voilà, est-ce qu'il y a d'autres questions avant de quitter s'il vous plaît? Thank you so much. Je vais lire les noms. Alors Nisma, merci pour les cœurs. Dias. عيسى désolé. لا القراءة راه قلتها لكم، القراية ما كتساليش، راه زعما انا دابا يا قلت لكم قبيله باغا ندير ان شاء الله الدكتوراه، ولكن ما نديرهاش هاد العام، غادي نمشي نخدم، نضرب شويه ديال الثمره، نجمع شويه الفلوس، نحاول نهز راسي مثلا على دارنا، وعاد ان شاء الله ندير الدكتوراه. دونك القرايه ما كتساليش، تقدروا تولدوا ولادكم تقراو معاهم. Merci pour les cœurs, merci beaucoup. Comment améliorer notre style de rédaction? La chose qui va vous permettre de réussir votre rédaction, c'est la pratique. Il faut plus ou moins faire. ماشي كتلقى شي حنايا راه فينا هذا المشكل، كتلقى راه ما عمرنا ما كتبنا ديسارتاسيون غادي للكونكور. علاش سيدي راه حط الله لي سوجي، راه حطيت لكم كاع لي سوجي اللي يقدروا يتحطوا. دونك كتب وعطيه شي واحد ما كتعرفوش، قول لي شوف عرفتي دي لقيتها في انترنت كاع الا خفتي تحرج قراها وقول لي شنو بان ليك، عطي لباك، عطي لامك، عطي لجارك، زعما سا بو ايدي. وي سهيل، سي تري امبورطون دو فير ان بلان، ولكن انايا راه قلتها واحد النهار ودرت اون بوبليكاسيون في لا ديسيرتاسيون، كتبداو اون انتروداكسيون كتكون جينيرال. الانتروداكسيون واش دوها في ديوركم صايبوها تكون اتراكتيف او فري سونس دو تيرم. علاش؟ حيت كاينين شي مصححين معكازه كيقراو غير الانتروداكسيون، صايبوها في داركم وحفظوها، تكون اون انتروداكسيون جينيرال. منين تساليو قبل ما تبداو الديفلوبمون ديروا ان بتي باراغراف فيه مثلا، انا نعطيك مثال، pour répondre à la problématique de كتكتب شنو هي لا problématique اللي غادي تجاوب عليها. je vais par cette dissertation suivre le plan suivant, suivre le plan qui ou là je vais répondre à la problématique en suivant le plan suivant, en suivant un plan qui consiste à traiter en premier lieu la partie discuter la partie
déterminer ou là tu choisis des mots et finir par donner un avis personnel ou bien فهمتيني شنو كندير pardon عاد كتبدا لو ديفلوبمون ديالك لو ديفلوبمون سي بيان دو ميتر دي شيفر سي تري امبورطون كذبوا انايا وحق الله تعرفتي كنعطيونا لونتربرونيا في مينا وقصت كنكذب عليهم لو دارني وانا درت لهم واحد اللعيبه قلت لهم 60% ديال لي فام سون devenues des entrepreneurs on dit selon l'article publié par l'association des femmes entrepreneurs en 2009 وفينهم غادي يقلبوا شي يقلبوا واش بصح ils vont se dire que هاد البنت هادي راه قاريه وكتعرف لي شيفر وداكشي حيتاش لي شيفر سي تري امبورطون دو ميتر شي هضره ديال شي اوتور ديال من شي قنت سي بيان دو سو جوستيفيي بهذا الشيء وصافي هادشي اللي كاين كوميرس انترناسيونال راه قلت لكم سي ان ماستر تري انتريسون انايا الا ما كنتش ندير ايغاش كنت غندير كوميرس انترناسيونال جادور و الناس اللي غيديروا الكوميرس حاولوا تخدموا على لي لونغ ديالكم فرونسي اي اونغلي سورتو سي لا لونغ انترناسيونال il faut la maîtriser ضحكتك بهاد اللعيبه ديال لي شيف انا راه كدابه ياكم ناري شحال من كذبه كنطلق في الديسيرتاسيون زعما جو في با مونتير انا كذبت زعما يالوغ انفورماتيك ميديكال زكريا ممكن نتزوج زكريا اخويا باقي عندي يلاه عندي 22 عام باقي ما شفتش في الدنيا باش نتزوج نو جو نو سوي با لي جور الناس ولا ديال البنات اللي كيفكروا يشدوا الليسانس يتزوجوا انا من الناس اللي باغيين يوصلوا في حياتهم وما كيفكروش كاع في الزواج دونك انا جنفيد كاع البنات قراو ما نبقاش تخلي لكم راه تبارك الله شوفوا راه عطا الله عليا لي دي مينيستر كتلقى تدخل شي سوسيتي كتلقى دي جي مرا شنو الفرق ما تبقاوش تفكروا لا انا ما قريتش ما نديرش خصني نتزوج لا اختي قراي علاش لي ما تقرايش مالكي راه سيدي بقاي بايره المهم انك قاريه وواعيه ووصلتي وواحد لو نيفو انتيليكتويال وهادي دونك قراو ثم قراو هذه اهم حاجه نقدر نقولها لكم محمد changer les mentalités j'espère bien Souhail merci à toi dossier قلت لكم في FSE après la présélection الناس اللي كيهدوا وجالس في بلاصتكم تيقول مالها عوجه ما فهمتش ايوا واش كتهضر على شي واحد زعما شي حد كيعيبني انا شي حد كيعيب خلق الله جو مون فو جو مون بال سي با مون افير هادوك هما الناس اللي ما عندهم ما يدار كيقلبوا على لي كريتيك وكيقلبوا يهرسوا عباد الله هادوك الناس ما عنديش في حياتي الحمد لله كاع صحابي سون موتيفون الناس واصلين هنا وكيبغيو يخليوك توصل لشي حوايج مونا راني غير كنقول اون فوا نوصل 25 نبدل الراي ديالي بونا انا ما كنقولش لك ما تزوجيش اختي تزوجي غير وكان ما تزربيش على راسك انا جو سوي كونطر الناس اللي انا دابا دخلنا في سوجي اخر المهم جو سوي كونطر الناس اللي عندهم الفكره ديال صافي خصني نحبس القرايه باش نتزوج لا القرايه ما كتساليش الزواج غادي يجي مع الوقت ان شاء الله حتى انا ما كرهتش نفوندي اون فامي انا ما كرهتش نبارطاجي هادشي مع وليداتي ولكن سي با لو مومون 22 ans زو نو الحبيبه عليا منى دايره ماستر في ماناجمنت دو كابيتال هيومان زكريا ضحكتيني اسماعيل non je suis loin d'être ce que tu viens de dire mais je vais vous poser des questions personnelles mais bon j'ai rien à cacher j'ai rien à craindre اسماعيل non c'est pas du tout ça زكريا وانت عندك ما يدار الحمد لله تاع اخويا والله تاع عندي ما يدار عندي واحد نقول لكم خصني ندير لي الريزومي
عارفاك لما اجي عاون الشاب. Mona, tu m'entends pas? Qu'est-ce que tu veux que je te dise? ولا شنو ما سمعتيش؟ مانجمنت انترناسيونال ناري الصباح وانا كنهضر على كوميرس انترناسيونال مانجمنت. محمد الأعرج. خويا عافاك، سي تري تري بيان تقرا على لي زاكtualité، تقرا على المغرب شنو داير في تو سكي ايشيل انترناسيونال. فين دايره طون ماستر؟ دايره ماستر ديالي في لي اس او في الرباط. اختي بليس سولتك بزاف ديال لي فو ما جاوبتينيش. فين ممكن نديرو دي ستاج تكنيسيان سبيسياليزي اون جيستيون دي زونتربريز؟ اي شركه كتحتاج الناس ديال لا جيستيون، كتحتاج الناس ديال لا فينانس، وكتحتاج الناس ديال لا كونطابيليتي. دونك امين تقدر دير لي ستاج ديالك انت اي شركه، و اون ميم طون تقدر تشوف الناس لي فوديسيير ولا لي بيرو دو كونطابيليتي. ميرسي مونا. Bonne nuit وصال. Je t'adore, je te vois prochainement ان شاء الله. حنايا حبيبه في لوكون حبيبه ديسولي يوسف قريتها شي سميت بنت حيتاش فوق من قريت وصال. الوغ يوسف لو كونكور حنا عطاونا اون ديسارتاسيون، راه كنت بارطاجيتو في الجروب قلب عطاو لينا نكتبوا اون ديسارتاسيون. ماستر ايكونومي دو l'environnement. واش tu passes l'oral ولا l'écrit؟ licence professionnelle à l'ESCG, j'ai pas une idée. واش tu parles à Hanan tu parles à Hanan de la formation continue, oui ou non? Amine Khali, je t'en prie. Bye, ciao. Je suis fatiguée. يا إلهي محمد بقالك 2 جوغ اخويا. 2 جوغ غتمشي غديكونيكتا، ما تبقاش تحل فيسبوك، غتمشي تقرا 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 تقرا. عرفتي شنو هي 2 جوغ؟ شنو هي 2 جوغ؟ 48 اور ديال القرايه. شنو هي 48 اور؟ خلاص تقرا الدمياطي. لي سوجي داكtualité دابا شنو واقع في المغرب؟ سي لي زيليكسيون ولا كوب 22، جوج الحوايج. يس منى I am Moroccan. علاش منين بنت لك؟ وي منى جو سوي ماروكين pour l'oral s'il te plaît. نسيتها صراحه. عافاك tu me reposes la question complète. حنان لا فورماسيون كونتينيو في لو اس تي جي كيديروها الناس مزيانه، كتخلصي فلوس كتمشي تقراي الويكاند، كتبقى لك السيمانه كامله تقدري تخدمي في سونطر دابيل وتخلصي على راسك، ولا تخدمي في شي شركه في الدومين ديالك، ولا ديري ان ستاج. غزلان سليمان مسعد عندك ان تري لون نو. المهم بغيتي ديري ليا 2 لايك على الفيد ديال قلت لكم قراو البنات مزيان. انا نقول لك علاش القرايه مهمه للبنات، حيت البنات ا لون تيرم غيوليو دي مامون. دونك ملي غيوليو دي مامون راه كتقري ولادها ولادها دونك سا شونج. علي خلف ها هو علي اللي قلت لكم خصو يدير لكم ان لايف، راه راسو عامر هو عاد جا. انا غنلايك الكومونتير ديالو باش تهجموا عليه. علي خلف من الناس اللي عاونوكم بزاف، ومن الناس اللي معروفين في لافاك ديال السويسي. علاش؟ حيت تبارك الله عليه ديما كيعاون الطلبه، يعاونك، يعطيك الكتاب ديالو التقديم عنده الكور، يعطيك الامتحانات، يوقف معاك الا خصك شي حاجه في الاداره، خصك شي نمره ديال شي استاذ يجيبها لك. دونك علي خلف من الناس اللي عندنا تبارك الله، واللي ديما كنا كنوقفوا عليهم في لافاك وما عمرهم ما خيبونا. وراه داير دابا دوزيام اني في ماستر ايكونومي تري في لافاك السويسي. L'informatique médicale? Non, j'ai aucune idée. المونة مليحة. يجي شنو يجي عافاك؟ انا بروميير اني ورا فوق ما نقدرش نحضر لي كور. غادي تشوفي شي واحد يكون عندكم ظريف ولا عبر يعطيك لي كور وتقراي في الدار. ايوا باش نقرا لاكtualité خصني نتكونيكتا، خاصك تكونيكتا في فيسبوك، تكونيكتا في لي سيت. راه عطا الله ليكونوميست، لو موند، تي في 5 راه كي بوخ بلي زانفورماسيون. ماشي فيسبوك راه غتلقى فيه غير شوف تي في دايره لك شي فيديو قديم ودايره فيه فضيحه.
هيها وانا من الرباط informatique et gestion des entreprises. Ah, c'est très important, c'est très intéressant. الماستر ديال ساره، الماستر ديال مراكش. شوفي tu tapes sur Google، انا sur Google sur Facebook tu tapes، انا نقول لك شنو طابي. غتكتبي صوفي اسماء SOFI اسماء، خط عليك اسماء، راه هي ممبر معانا في جروب ماستر ماروك، غادي تعاونك ما تقولش لك لا. لا فورماسيون كونتينيو فيها ماستر فيها جو بونس 2 ans. علي يخلف كيقول لكم البنات الا ما قريتوش راه الرجاله غيزوجوكم ما بغاو. راه قلت لكم هاد السيد خصكم تشدوا يدير لكم شي لايف. اسماعيل انا براسي ما كرهتش ندير ام بي اف او على ليترونجي وما لقيتش شكون يعطيني لي زانفورماسيون. نهار يكون عندي لي زانفورماسيون نعطيهم لك. بغيتي دير الميديسين جو بونس هاد العام كان لو سي 17 لا كوب 22. ويلي محمد المالكي لا ما عرفتش شنو هي لا كوب 22 ونايض لها الليله والقيامه وداكشي المغرب. هو داك المنتدى العالمي اللي غادي يدار باش يتهضر على البيئه وشنو كاين، علاش حيداروا لنا في المغرب زيرو ميكا وهذوك هاد لي بتي انيسياتيف باش زعما نحافظوا على لونفيرونمون. يو باش نستافدوا منك زعما. Quel est mon rêve? Une question très importante مونا. دونك لو ريف بعدا باش نشرح لك باش تفهمي علاش، باش نقول لك شنو هو مون ريف. دونك لو ريف هو واحد الحاجه اللي ما كنقدروش نحققوها، هي واحد الحاجه كبار منا، والناس كيديروا فرق ما بين ريف و اوبجيكتيف. نورمالمون ريف خصو يكون شي حاجه اللي tu ne peux pas la réaliser. donc mon rêve c'est devenir un chef de gouvernement، حاجه اللي ما يمكنش توقع في المغرب على ود بلد اسلامي اي تو سا، ولا لا فام ما يمكنش توصل لو بوست ديال شيف دو غوفرنمون. تقدر تكون مينيستر عميد، ولكن باش تولي رئيسة الحكومه ما يمكنش. دونك سي سا مون غيف. الله يعظم الاجر ربي يخليك. تيطوانو مكناس مازال جو بونس، مازال لا مازال جو بونس ما بداو. فاطمه الزهراء عندك هاد العام الباك، كتشدي الباك ديالك انتي شنو باغا ديري. ما يمكنش انا نقول لك شي حاجه وانتي ميمكنش انا نقول لك ديري ليكونومي وانتي كتبغي مثلا الماط والفيزيك تو فوا. دونك ديري شنو باغا. Salut Oumaima Al-Faqili, ça va, tu vas bien, t'as une question à poser parce que je quitte dans pas longtemps. راه قلت لك الميديسين هاد العام كان لو سي 17. دونك شوفوا شنو غادي. لا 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 مالتي لا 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 ما عنديش مع السياسه. لا جو سوي با ماشي ما عنديش مع السياسه، مي انا نقول لك واحد الحاجه. السياسه انا دايره بحالك، والسياسه في المغرب عندنا دايره بحالك، ما يمكنش نتلاقاو. قربت ليا تخرجي دونك كيتقطع السومون لايف. الحمد لله اميمه، ميرسي حبيبه. راه ياسين جاوبتك. حفصه جو طون بري با دو كيستيون دون تو لي كا جو بير la 3G va être épuisée dans pas longtemps, il me reste un peu.